Hello and welcome everybody to my YouTube channel, English with Teacher Asma. So, today's lesson is going to be about formal letters أو الرسالة الرسمية أو الرسالة الإدارية. So, formal letters. Nowadays, we live in a world of technology-backed communications. Emails, texts, etc. are most of our preferred modes of communication. However, letters still have a major use and importance in our society, especially formal letters written to authorities or professional contacts because they usually stay on records. الحقيقة هو أن حاليا في هذا العصر ديال التكنولوجيا الأكثر شيوعا هما الرسائل الرقمية عن طريق مجموعة من التطبيقات كالواتساب والفيسبوك والتويتر إلى غير ذلك، إلا أنه الرسائل الإدارية والرسمية لا زالت موجودة ولا زال لها الأثر ولا زالت مستخدمة إلى حد الآن، لأنها كتبقى كوسيلة لحفظ المعلومات وكذلك لترك تسجيل أو أثر للمراسلات التي تكون بين الشخص والإدارة أو بين الإدارة وإدارة أخرى. إذن formal letters are very important and useful when we want to record a communication and also when we want to write to authorities or professional contacts. The format of a formal letter, let's see the differences between formal and informal letter. Informal letter هي الرسالة الشخصية. Formal letter هي رسالة إدارية. So, informal letter, as you can notice there on the chart, for informal letter is written in a friendly manner to someone you are familiar with. الرسالة الشخصية هي رسالة كنكتبوها to someone we are familiar with، للأخ أو الصديق أو شي حد من الأقارب relatives، يعني شي حد قريب لنا اللي كنعرفوه بزاف. It is used for casual or personal communication، كتستخدم للتواصل الشخصي. كنصيفطها my friend, my mom, my dad, my siblings, my relatives. So it is used for personal communication، تواصل شخصي. We can make use of emotional tone or slangs in informal letter. الرسالة الشخصية هي رسالة اللي ممكن أن نستخدم فيها واحد الخطاب اللي فيه المشاعر. For example, if I send a letter, an informal letter to my friend, بطبيعة الحال غنقول how are you doing, I miss you a lot and so on. هذا واحد الخطاب فيه مشاعر، يعني كنستخدمه في الرسالة الشخصية أو الانفورمال letter. وكنقدر نستخدم كذلك السلانج. سلانج يعني اللغة العامية الدارجة ديالنا، مثلا نقدر نستخدمها أنا في واحد الرسالة، يعني لغة عامية، شي حاجة اللي كنداولوها عامة. Also informal letter هي واحد الرسالة that in which we can use abbreviations or contractions بحالاش didn't or couldn't. يعني الرسالة اللي هي informal نقدر نستخدمو فيها اختصارات بحالاش كنقدر نكتب ليه ولا ليها الشخص اللي كاتبه ليه الرسالة didn't, couldn't, haven't, won't، هادو contractions. ونقدر نستخدم other abbreviations في الانفورمال letter لأنها كتبقى رسالة شخصية كنصيفطها لصديق أو أخ أو قريب. Also informal letter in informal letter we can use imperatives or commands، يعني الأمر. For example، أنا صيفط رسالة للصديق ديالي أو الأخ ديالي، طلبت منه شي حاجة وبغيتو يصيفطها ليا بسرعة. مثلا في الأخير ملي غنسالي الليتر غنكتب ليه send it soon، هذا في حد ذاته أمر، يعني صيفطها في القريب. أوكي، يعني this is imperative. هادو أمور اللي كنلقاوهم في الانفورمال letter، الرسالة الشخصية. دابا ندوزو للفورمال letter ونشوفو شنو الفرق ما بين الانفورمال
الرسالة اللي كنصيفطها لماي فريند or my sibling or my parent، وما بين الفورمال ليتر اللي هي رسالة اللي I send it to authorities or professional contacts، هي رسالة إدارية كنصيفطها لشي مصلحة ولا شي إدارة ولا مؤسسة كنبغي منها ربما معلومات، أو كنبغي ندفع طلب، أو كنبغي لشي إدارة ولا شي مؤسسة باش نقدم شي احتجاج ولا شي شكوى من شي خدمة ما كانتش هي هذه. So formal letter كيفاش كتكون؟ formal letter is written in a formal language، كتكتب بواحد الخطاب رسمي، ما يمكنش تكتب خطاب عامي ولا شي خطاب شخصي كأنني كاتب لصديق. No, it is formal language يعني خطاب رسمي. It is used for official or professional communication، يعني كنستخدموها لواحد التواصل مهني إداري. Formal letters is straight to the point. Straight to the point يعني ماشي بحال الانفورمال ليتر غنسولو كي داير لاباس وحاجه كنسولون. غير فورمال ليتر كنمشي مباشره لاش كاتبه انا هذيك الريتن. I write it to apply for a job for example، بغيت ندفع الخدمه انني نطلب عمل، so كنمشي مباشره كنكتب ليهم I write this letter to apply for a job or to complain مباشره. And polite، it's straight to the point and polite. polite يعني مؤدب في الخطاب ولا في الكلام اللي كنكتب في الفورمال ليتر. even it's a complaint letter، واخا نكون هذيك الرساله كاتبها باش انا نحتج او انني نتذمر على شيء، ربما شيء منتوج ولا شي حاجه شريته من شركه وما كانش هو هذاك وبغيت نرسل لهم رساله تاع التذمر او الاحتجاج، خاصني نكون polite. اوكي so الفورمال ليتر straight to the point يعني كندخل مباشره في الخطاب، ها شنو بغيت وشنو بغيت، وخاصها تكون polite واخا تكون هي رساله للتذمر او الاحتجاج. formal letter also we shouldn't use abbreviations or contractions. اوكي بحال كما شفنا في الانفورمال ليتر قلنا نقدروا نستخدموا didn't or couldn't، في الفورمال ليتر العكس ما خصناش نستخدموا these abbreviations or contractions. عوض أن نكتب didn't غنكتب did not، could not، have not، will not، لأنها رسالة إدارية، خطاب إداري رسمي مباشر ما فيش أي نوع من contractions ولا abbreviations. Also it should be free from grammatical or spelling mistakes. خاصني قبل ما نصيفط هذيك الرسالة الإدارية ضروري نقراها أكثر من مرة ونتأكد أن ما فيها حتى شي خطأ إملائي أو خطأ من جانب اللغوي. ضروري خاص تكون واحد الرسالة اللي خالية من الأخطاء. So these are the differences between informal letter and formal letter، وهما واحد differences اللي واضحين وبينين. informal letter هي رسالة شخصية I write it to my friends to my parents to my relatives، الأشخاص اللي كنعرفهم اللي قراب ليا. واحد الرسالة نقدر نستخدم فيها واحد emotional tone المشاعر، نقدر نستخدم فيها abbreviations contractions imperatives الأمر الاختصارات، عكس الفورمال ليتر اللي هي واحد الرسالة إدارية كنكتبها لواحد الشخص اللي هو إداري كمدير أو رئيس مصلحة، نكتبها الإدارة. هي واحد الرسالة اللي خاصة تكون فيها الخطاب مباشر مباشرة كندخل الموضوع علاش أنا مصيفط هذيك الرسالة، خاصة تكون الخطاب بأدب وبرسمية ما كيكونش اختصارات فيها، إضافة إلى خصني نتأكد ونتيقن أن ما فيها حتى شي خطأ إملائي. Now, let us learn the correct format and language of formal letters. In fact, a number of conventions must be adhered to while drafting formal letters. So let's take a look at a sample format of a formal letter. دابا غنشوفوا واحد المثال أو الموديل على كيفية كتابة أو صياغة رسالة إدارية وشنو هما الأمور اللي خصنا نحترموها عند كتابة رسالة إدارية.
So the first thing أول حاجة كنبداو بها هي sender's address. sender هو المرسل، يعني عنوان المرسل. إذا كنت أنا اللي مصيفط الرسالة الإدارية، أول حاجة غندير I'm going to write my address, and sender address is usually put on the top right. يعني كتكون في الجهة اليمنى، في التوب رايت. توب رايت يعني الجهة اليمنى بطبيعة الحال فوق. top right. So the address of course should be complete. العنوان خصو يكون كامل وخصو يكون واضح، لأن كما قلنا من قبل رسالة إدارية هي تواصل مع إدارة أو مع مصلحة. يعني أنا مادام صيفط لهم رسالة إلا هو باغي الرد، وهما باش يكون عن رد على رسالتي خص يكون العنوان ديالي واضح في حالة ما أن الإدارة بغات تصيفط ليا الرد أو الجواب. So sender address كيتكتب على الجهة اليمنى الفوق، وكيكون عنوان واضح. تحت منه نقدر نضيف رقم الهاتف phone number or the email. هذا اختياري، ولكن مع الوقت الراهن ربما أصبح من الأمور المحبذة، يعني عنوان تاع المرسل، رقم الهاتف أو الإيميل. After that the date the sender address is followed by the date. The date is also very important in formal letter، لأن الرسالة الإدارية ضروري كتكون على كتقدر تخاد كسجل، يعني ضروري خصهم يسجلوا التاريخ والوقت اللي وصلت فيه هذيك الرسالة باش كيبقى واحد الريكورد. اوكي so I have to write the date, and date المكان ديالو هو تحت من sender address على الجهة اليمنى في الجانب اللي كيكون الفوق. so عندنا sender address الجهة اليمنى من الفوق، تحت منه the date. After that we have the receiver's name and the receiver's address. واللي كنقولوا receiver يعني المتلقي، يعني الإدارة أو الجهة الرسمية اللي صيفط ليها this letter. ضروري غنخلي واحد المساحة عند باش كندوز على اليسار باش كنكتب receiver's name and receiver's address، على أساس أن ضروري غتكون عندي العنوان ديال الجهة الرسمية اللي غنصيفط ليها أنا الرسالة. Now let's move to another thing. After the sender's address, the date، نخلي واحد المساحة، كندوز على اليسار كندير receiver's name receiver's address، تحت منه غندير the greetings or salutations. greetings or salutations تقدر تكون على الشكل الآتي: Dear Mr. or Dear Mrs. على أساس أنني عارف الاسم ديال الشخص اللي هو رئيس المصلحة أو المدير أو الشخص اللي أنا مصيفط ليه هذيك الرسالة الإدارية. إذا كنت عارف الاسم ديالو مثلا غندير Dear Mr. بناني or Dear Mrs. كتاني or Dear Mr. Anderson or Dear Mrs. Anderson، يعني عارف الاسم. بطبيعة الحال ما غنديرش الفيرست نيم، غندير last name. اوكي ميمكنش ندير مثلا هو سميتو ألان أندرسون غندير ليه دير مستر ألان. نو اتس فورمال، رسالة رسمية، ما غنخدمش بالفيرست نيم. نقدر نخدم بالفول نيم ديال الاسم كامل، ولا نخدم غير باللاست نيم. اوكي هادشي في حالة ما كنت عارف name of the person. إلا ما كنتش عارف رئيس هذيك المصلحة ولا الشخص المعين اللي غيقدر يجاوبني على السؤال ديالي، يعني غنكتب بصفة عامة رسالة لواحد الإدارة معينة، غندير هذيك الساعة dear sir or madam. ضروري كندير dear sir وكندير slash madam، يعني أنا راه ما محددش الشخص لأني ما عارفوش. اوكي هادو هما greetings or salutations. يا إما غندير dear Mr. X or dear Mrs. X إلا كنت عارفهم، إلا ما كنتش عارفهم غنحيد هذا الأمر وغندير dear sir madam وغنكتب الفورمال letter. Now let's move to the body of the letter. The body of the letter can be composed of 2 or 3 paragraphs. okay هو in fact كيكونوا 3 paragraphs. إلا بغيت نكون مختصر نقدر ندير 2 paragraphs. okay now let's see how can we write these paragraphs. First paragraph كتكون ال opening paragraph. In this opening paragraphs of course I'm going to explain why I am writing the letter, and of course I should be clear and to the point. اوكي لأن قلنا الفورمال letter هي واحد الليتر اللي should be straight and to the point. اوكي يعني مباشرة
غندير dear sir madam I'm writing this letter to complain about. كنكتب لكم هذه الرسالة باش نحتج على، وكندخل في الموضوع مباشرة، ما كاين حتى شي حاجة أخرى غنكتبها لأني خصني نكون straight to the point، مباشرة كندخل للموضوع اللي بغيتو أنا من خلال هاد الرسالة. أوكي. Next غنمشي للمين باراجراف. المين باراجراف I explain what has happened in more details، يعني كنعطي ديتاي. and I support opinions with facts، وكنعطي حقائق. for example أنا بغيت I want to complain، بغيت نحتج على شي منتوج شريته من شي شركة معجبنيش، غنعطيهم ديتيلز، راني شريته في الوقت الفلاني ولكن لقيت انه فيه بعض الحوايج اللي ذكرتهم وما كاينينش، واعطي حقائق، اعطي اشنو بان لك، اشنو اللي اكتشفتي. في حاله ما كانت هي رساله باش انك تحصل على وظيفه، غادي I'm writing this letter to apply for a job and so on، يعني كنكتب باش نشارك في واحد ربما كونكور ولا شي حاجه باش انني نحصل على هذه الوظيفه. في الباراجراف المين باراجراف غتعطي ديتيلز على شكون انت، شنو هما المؤهلات اللي عندك and so on. اوكي. سو دائما كنكون دائما مباشره كندخل الموضوع. الاوبننج باراجراف I'm writing this letter for or to، يعني علاش كتبت هذا الليتر. المين باراجراف كنعطي الديتاي، كنعطي شنو بغيت، شنو شفت، ولا شنو المشكل اللي عندي، على حسب انت النوعيه تاع هذيك الرساله اللي كاتب، واش هي باش تحتج، واش هي باش تحصل على خدمه. شوف انت type or kind of the formal letter you are writing. At the end عندنا conclusion of course. Concluding paragraph I sum up main point، يعني اشنو قلت من قبل، كنعطي واحد التلخيص briefly. Sum up your main point and state that you look forward to a response to your letter or query or complaint. يعني كتقول أنك you are looking forward، يعني أنت تنتظر الجواب على الرسالة ديالك ولا على الاحتجاج ديالك ولا على تساؤل اللي طرحتيه في الرسالة. هذا كختام لهذوك الباراجرافز اللي من قبل. Okay. Now let's move to the next step اللي هي closing letter. باش غنختم آخر كلمة غنقولها. هنا عندنا two possibilities. I either use yours faithfully or yours sincerely. غندير وحدة فيهم ماشي بجوج. امتى غندير yours faithfully ولا امتى غندير yours sincerely. at the end ملي غتكمل غتكتب لينا البادي، غتجي في الاخر غتكتب yours faithfully. امتى؟ if the greeting is to sir or madam. الا كنت انا في salutation في البدايه ولا في الجريتين درت dear sir or madam، يعني ما حددتش شكون هذا الشخص، لانني فعلا ما عارفش شكون هو هذا الشخص. انا كتبت لواحد المصلحه بصفه عامه اللي ما عارفش بالضبط شكون هو هذا الشخص اللي يقدر يجاوبني على هذاك الشيء اللي بغيت انا. كنكتب dear sir or madam، في الاخر غندير yours faithfully. امتى غندير yours sincerely؟ if the name is given. الى for example في الجريتين ولا في السالوتيشن الاولين درت dear Mr بناني ولا dear Mrs كتاني or dear Mr Anderson، هذيك الساعه في الاخر غندير yours sincerely. علاش؟ لانني ديجا حددت واحد الشخص بالاسم، غندير yours sincerely. وفي الاخير at the end signature اللي هي my name. I write my name. So the signature we say you sign your name. بحال كتسيني بالاسم ديالك، كتكتب الاسم ديالك at the end of the formal letter. So هادو هما المين component واهم الاشياء اللي خصك تحترمهم في الفورمال letter. ماشي بحال الرساله العاديه اللي ممكن تكتب غير العنوان dear friend or dear حمزه hi how are you and so on. No, formal letter الشكل ديالها والمضمون ديالها فيه مجموعة من الأمور اللي خصها تحترم. أوكي. وهما هاد الأشياء اللي ذكرناهم هنا، يعني الصياغة، طريقة الصياغة وطريقة الكتابة، العنوان تاع المرسل في اليمين تحت منه التاريخ، العنوان تاع المتلقي في اليسار and so on. هذه أمور اللي ضروري يجب أن تحترم في كتابة الفورمال letter. Okay, now let's see the sample letter of complaint. رسالة من أجل الاحتجاج. In this sample letter غنشوفوا واش فعلا طبقوا عليها نفس الأمور اللي شفنا من قبل في الفورمات of a formal letter. So let's start from the top
right. In the top right of this letter شنو عندنا؟ Yes, we have the sender's address. 66 Trees Lounge, Binmort, Devon, CG458Z. This is the sender address. Here كما قلنا من قبل under the sender address we have the date 14 September 2002. ولكن كما قلت من قبل أن في الوقت الراهن ربما الإيميل والتليفون نمبر ولاو من الأشياء اللي هما very important نقدروا نزيدوهم تحت من senders address. يعني under the senders address نزيد telephone number and the email. Then I write the date. This is very important. وهذه الأمور كتكون في التوب right كما شفنا في الفورمات of a formal letter. Then let's move to the right, to the left. اليسار شنو غنلقاو؟ All tours 342 Rich Road, Baymort, Devon, VF76GK. So here عندنا receiver's name and address. So alter. So it is the maybe it's the agency that they are addressing. واحد لاجونس اللي هما مصيفطين ليها هاد الفورمال letter. Okay. So here we have the receiver's name and address. Under the receiver's name and address we have the greeting ولا salutation اللي هدرت لكم عليها من قبل. Okay. We have dear sir or madam. هنا لأنهم ما عندهمش الاسم المحدد للشخص اللي هما عارفينه أنه يقدر أنه يكون هو المعني الأصلي بهاد الرسالة. يعني في هذه الحالة شنو غنكتبوا dear sir or madam. من بعد dear sir or madam we are going to have colon. ردوا البال تما عندنا واحد جوج نقط لأن في الانفورمال ليتر شنو كنديروا كما في الفورمال ليتر هنا غنديروا كولن. كولن يعني هما هذوك جوج نقط اللي محددين تما. after that غنمشيو للبادي of the letter. البادي of the letter عندنا الاوبنين باراجراف. look at the opening paragraph قلنا ان فيها كنمشيو مباشره كنكونوا straight to the point نحددوا علاش حنا كتبنا هاد الرساله. نشوفوا هنا شنو كاتبين لنا هما. My husband and I have just returned from one of your special city tours in Amsterdam, August 31st September, and I am writing to complain about the holiday we were given. Okay. يعني مباشرة هنا عطاتهم علاش كتبوا هما هاد الرسالة. Okay. To complain, I'm writing to complain about the holiday we were given. ربما هذيك العطلة ولا هذيك الرحلة اللي دارت قدمت لهم هاد الوكالة ما كانتش يعني في التأملات ديالهم. that's why they are complaining. وكتبوا هاد الرسالة باش يبينوا الاحتجاج والتذمر ديالهم على شي حوايج ما عجبوهمش in this holiday. اوكي. وهادشي اللي قلنا مباشرة في الرسالة الرسمية كندخل مباشرة لاش انا كتبت this letter. من بعد في ال other paragraphs كنعطي details شنو اللي معجبنيش شنو المشكل. اوكي. let's see here the main paragraphs to begin with. here they want to give details يعني بغاو يعطيونا شنو وقع شنو طرا. to begin with the hotel was not at all what we had been led to expect from your brochure. you advertised air conditioner. يعني هنا بداو كيقولوا لهم ان details they give details شنو اول حاجه صادفوها وما عجبتهمش شنو اول حاجه ربما كانوا متوقعينها وما لقاوهاش and so on. اوكي. يعني ودائما رغم انها رساله على الكومبلينت دي should be polite and also formal. خاص يكون نوع من الاحترام. دي should be respectful, polite and formal. كتبقى دائما الصياغه تاع الكتابه كتكون رسميه. then في الكونكلوجن كما قلنا من قبل ان في الكونكلوجن كنحاول انني I sum up what I have said before. اوكي. نشوفوا هنا what did they write. as you will realize we are highly dissatisfied with the holiday your company provided. you see هما من قبل في الباراجراف من قبل بينوا انهم ما كانش عاجبينهم بزاف الامور. في الكونكلوجن يعني يحاولوا انهم يلخصوا شنو قالوا لنا. as you will realize we are highly dissatisfied يعني غير راضون تماما على هذيك العطلة. يعني هذا عدم الرضا راه ديجا هما بينوا لنا من خلال عدة معطيات ولكن في الخاتمة عطاونا هذه الجملة باش كأنهم لخصوا لنا كاع داكشي اللي من قبل. اوكي.
Now let's move to the complementary clause اللي هي في الآخر yours faithfully. yours faithfully كما من وراها غنديرو كما. ردوا البال حتى البنكتويشن. قلنا من ورا دير سير اور مادام عندنا كولن جوج نقط. من ورا yours faithfully عندنا كما. اوكي علاش درنا هنا yours faithfully؟ لان في الساليوتيشن في الاول عندنا دير سير اور مادام. لو اننا حددنا الاسم ما كناش غنديرو yours faithfully، كنا غنديرو yours sincerely. وفي signature at the end عندنا name of the person who is sending the letter Mrs. G. Smith. okay كنظن in this sample letter of complaint all the components اللي ديجا شفناهم في الفورمات of the formal letter محتارمين in this sample letter. وعطاتنا مثال على formal letter نقدروا نكتبوها غير هي هنا. هذا formal letter is specially made to complain about a holiday. Finally, and before we say goodbye, I want just to tell you that we may write a formal letter for many purposes. To request information, to apply to a school, to order a product, to seek employment, to complain, etc. for many reasons and purposes. So باش نكتب رسالة رسمية ماشي فقط to complain كما شفنا في الرسالة اللي من قبل باش أنني ندمر أو نحتاج على منتوج أو شي حاجة اللي خديتها وما عجبتنيش، ولكن الفورمال ليتر تقدر نكتبها إذا بغيت نطلب شي معلومات من شي إدارة أو جهة رسمية، إلا بغيت نسجل في شي مؤسسة أو أنا نرسل لهم باش يسجلوني عندهم to order products يعني أنني نطلب شي منتوج من عند شي شركة أو شي إدارة معينة to seek employment إلا بغيت نتوظف في شي إدارة أو في شي شركة and also to complain. So formal letter is very useful في التواصل الإداري والرسمي with any with any office and also with any business. So goodbye for today, and we will meet of course in a new English lesson in the future. So stay well, stay safe, and goodbye.